وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بداية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وأخواتي، هل نحن عندما نقرأ كتاب الله عز وجل هل همنا وتركيزنا كم صفحة وكم وجها قرأناه من كتاب الله تبارك وتعالى، أم مقصدنا وهمنا من قراءة كتاب الله تبارك وتعالى هو ماذا تدبرنا من كتاب الله تبارك وتعالى؟ الله عز وجل أنزل القرآن من أجل التدبر، كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون، لكي نعقل كتاب الله عز وجل. والتدبر هو أن تنظر وترى ما وراء هذا الشيء، ما في دبره أي في آخره، فتنظر ما وراء هذه الآيات وماذا تعني هذه الآيات وما خلف هذه الآيات وما هي الإشارات الإلهية في هذه الآيات. وإذا تقول تدبر أي انظر في دبرها ما ورائها، عندما تقول انظر ما وراء كلام هذا الفلان أي عنده إشارات، فانظر ما وراء كلامه فتفهم كلامه، ثم بعد ذلك تنظر الإشارات في كلامه ما بين السطور عندما يتكلم. فهذا الذي يسمى التدبر، أن تتدبر الكلام. ولذا الله عز وجل قال ورتل القرآن ترتيلا، وقال الله عز وجل للنبي صلى الله عليه وسلم ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. ولذا ورد في التوراة أن الله عز وجل يخاطب العبد يقول له يا عبدي أما تستحي مني؟ يأتيك كتاب من بعض إخوانك وأنت في الطريق، وأنت في طريقك يأتيك كتاب من بعض إخوانك فتعدل عن الطريق لكي تقرأ هذا الكتاب، الرسالة التي وصلتك من حبيبك ومن صديقك من الناس، وتقعد لأجل أن تقرأه وتتدبر ما فيه حرفا حرفا عندما تأتيك الرسالة من حبيب. عندما تأتيك رسالة من حبيب تتدبرها حرفا حرفا وكلمة كلمة. وهذا كتابي أنزلته إليك لتنظر فيه، وكم كررت عليك فيه من القول لتتأمل طوله وتتأمل عرضه، وأنت معرض عنه عن كتابي. أفكنت أهون عليك من بعض إخوانك أي من صاحبك؟ الله عز وجل أهون عليك من حبيبك من الخلق. يا عبدي يقعد إليك بعض إخوانك فتقبل عليه بكلك وبوجهك وتصغي إليه بكل قلبك، فإن تكلم متكلم أو شغلك شاغل عن حديثه أو مأت إليه أن كف، أنا جالس مع حبيبي وها أنا مقبل عليك ومحدث لك وأنت معرض بقلبك عني، أفتجعلني أهون عندك من بعض إخوانك؟
لسنا كذلك نحن مع كتاب الله عز وجل. عندما يأتينا الكتاب أو الرسالة من الحبيب نتدبرها، وعندما تأتينا الرسالة من الله عز وجل والكتاب من الله تبارك وتعالى لا نتدبره. فما هو الطريق لتدبر كتاب الله تبارك وتعالى؟ الطريقة الأولى: اقرأ القرآن كأنك أنت المخاطب، كأنك أنت المخاطب. إذا تكلم الله عز وجل عن أهل الجنة أنت المخاطب، اقرأ الآيات كأنك أنت المخاطب. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر، تشعر كأنك أنت المخاطب. ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذوات أفنان، كأنك أنت المخاطب في هذا. كونوا إخواني معي، وبعد ذلك تستطيعون قراءة هذه الرسالة عندما تكونون وحدكم. فعندما الله عز وجل يخاطب أهل الجنة أنت المخاطب، وعندما يخاطب الله عز وجل الكفار اقرأ كأنك أنت المخاطب. عندما يتكلم عن أهل النار كأنك أنت المخاطب، عندما يتكلم عن المؤمنين كأنك أنت المخاطب. اقرأ القرآن هكذا، هكذا النبي صلى الله عليه وسلم كان يقرأ القرآن. أخواني، سورة النجم لما النبي صلى الله عليه وسلم في العهد المكي أسري به إلى المسجد الأقصى ثم عرج به إلى السماء، بعد هذه الحادثة نزلت سورة النجم، نزلت سورة النجم. وسورة النجم لما نزلت على النبي صلى الله عليه وسلم قرأها النبي صلى الله عليه وسلم وهو في العهد المكي، والصحابة مستضعفون، وقرأها عند الكعبة، ومجالس قريش أشراف قريش، مجالس أشراف قريش عند الكعبة. هذه الكعبة، هذا مجلس بني مخزوم، هذا مجلس بني أمية، هذا مجلس بني عدي، هذا مجلس بني تيم، هذا مجالس أشراف الكفار عند الكعبة. النبي صلى الله عليه وسلم وقف عند الكعبة يصلي، وخلفه الصحابة المستضعفون، وقرأ بسورة النجم، قرأ: والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى. قريش عندما استمعت، قريش شغوفة والعرب شغوفون بالبلاغة، عندما سمعوا النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ قلوبهم كلها تستمع ماذا يقول، وما هذه البلاغة العظيمة والكلام فيه شدة. والنجم إذا هوى، النجم إذا سقط، ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم سب في الآلهة. هم يستمعون: أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى البعيدة الطريدة، هذه الآلهة الطريدة البعيدة، ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذن قسمة ضيزى ظالمة إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى. كلمات كأنها سهام على قلوبهم وهم يستمعون. الكل يستمع، كما يقول الكل يعني خاموش ما يتكلم، يستمعون. ماذا يقرأ النبي صلى الله عليه وسلم؟ وسب في الآلهة، كلام عظيم، إلى أن وصل النبي صلى الله عليه وسلم إلى قول الله تبارك وتعالى: وأنه أهلك عادا الأولى
وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة قوم لوط أهوى أفكها قلبها أهوى حملها جبريل فحمل الأرض التي عليها قوم لوط قرى سدوم رفعها جبريل اقتلع الأرض اقتلاعا ورفعها إلى السماء ثم أفكها أي قلبها فأهوى بها إلى الأرض والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشى فبأي آلاء ربك تتمارى. هذا الخطاب لقريش، هذا نذير من النذر الأولى، أزفت الآزفة اقتربت الساعة ليس لها من دون الله كاشفة أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون. من الذي يضحك؟ النبي صلى الله عليه وسلم يضحك إذا قرئ القرآن؟ من؟ كفار. وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون أي تغنون. النبي صلى الله عليه وسلم يغني عندما يقرأ القرآن؟ المؤمنون يغنون عندما يقرأ القرآن؟ إذا من الذي يغني؟ حتى ما الكفار حتى لا يسمعوا القرآن. وأنتم سامدون فاسجدوا لله واعبدوا. الخطاب لمن إذن؟ خطاب لمن؟ أسألكم الآن الآيات أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون. الخطاب لمن؟ الكفار. وتضحكون ولا وأنتم سامدون تغنون. الخطاب لمن؟ كفار. فاسجدوا لله واعبدوا. الخطاب لمن؟ كفار. فاسجدوا لله واعبدوا. سجد النبي صلى الله عليه وسلم، سجد الصحابة خلفه، قامت قريش بأسيادها وشيوخها وشبابها قالوا والله ما ينبغي لمثل هذا الكلام العظيم إلا وأن تخر له الجبال. فسجدوا لله عز وجل إلا رجلا واحدا عاند ثم قال والله لئن لم يذل هذا الجسد لهذا الكلام العظيم لأذلن هذه الجبهة لهذا الكلام العظيم. أخذ حفنة من التراب فجعلها على جبهته قال أذل هذه الجبهة لهذه البلاغة العظيمة. الخطاب للكفار ومع ذلك سجد النبي صلى الله عليه وسلم. يقرأ القرآن كان هو المخاطب في كل شيء. سورة التكاثر الله عز وجل قال ألهاكم التكاثر. من الذي ألهاه التكاثر إلى أن مات؟ رسول الله. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر إلى أن متم. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. تهديد. قبل الممات سوف ثم بعد الممات سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين. الخطاب لمن؟ للنبي صلى الله عليه وسلم. ما ألهاه التكاثر النبي صلى الله عليه وسلم. خطاب الكفار تهديد بالجحيم. ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الخطاب لمن؟ الكفار. ومع ذلك النبي صلى الله عليه وسلم في يوم من الأيام خرج جائعا من بيته ورأى في الطريق أبا بكر وعمر. ما الذي أخرجكم؟ أخرجنا الجوع. فتوجه الثلاثة الكبار فمروا على أنصاري فذبح لهم شاة وشربوا اللبن وأكلوا من لحم الشاة. ثم ماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال هذا النعيم الذي ستسألون عنه. الآية ثم لا تسألون يومئذ عن النعيم. قال هذا النعيم الذي ستسألون عنه. الخطاب الكفار. ومع ذلك عاش النبي صلى الله عليه وسلم القرآن. كان يعيش القرآن، حياته القرآن. عبد الرحمن بن عوف رضي الله تعالى عنه وهو على فراش الموت. عبد الرحمن بن عوف عندما توفي مات
وعنده قوالب الذهب، من أغنى الصحابة. عبد الرحمن بن عوف من أغنى الصحابة، مات وعنده قوالب الذهب الكثيرة. فقدم إليه الطعام الشهي فسالت عيناه وبكى. قال: مات حمزة وما تنعم من هذه الدنيا، ومات مصعب بن عمير قتل وما تنعم من هذه الدنيا، ونحن فتحت علينا الدنيا، نحن فتحت علينا الدنيا. ثم بعد ذلك قرأ تلك الآية وهي في سورة الأحقاف: إنكم استمتعتم في هذه الحياة الدنيا. قال: هكذا استمتعنا. في الخطاب للكفار في آية الأحقاف: ولكل درجات ما عمل وليوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون، ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها. يقول أذهبنا، يقول عبد الرحمن بن عوف: أذهبنا طيباتنا في حياتنا الدنيا واستمتعنا بها. الخطاب ليس له، لكنه كان يعيش الآيات كأنه هو المخاطب. اقرأ القرآن كأنك أنت المخاطب، لا تقل أنا لست مقصودا، أنت المخاطب. آية عن المؤمنين أنت المخاطب، آية عن الكفار أنت المخاطب لتجتنب ما هم عليه، ما كانوا عليه. آية عن أهل الجنة أنت المخاطب لكي تعمل لتصل إلى الجنة. آية عن النار أنت المخاطب لكي تجتنب الأسباب التي تدخلك النار. اقرأ القرآن كأنك أنت المخاطب.